النشر والتوزيع الشبكي حمود الكعبي، ميسان الميمونة. اكو مرة وولد وابو ثلاثة عايشين ويا عمامهم. فمن مات الابو قالت له نشيل اخذك ونشيل. حطوا منطقة غريبة للتنويه، هاي معلومة. فمن حطوا منطقة غريبة الولد اشترت له سيارة يشتغل بها ويرد بها، وهي حطت البيت بس هو صاحب انا صاحب مأمن بيه يطب البيتهم وهاي ياكل ويا امه بعد شلون اخوه. ذاك اليوم خابره قال له الساعة 12 بالليل، قال له اريدك تجين انت والسيارة. طلع ما رد، طلع عاجز وكاتب صاحب مأمن بيه. فظل 12 الظهر امه وبحته دقت الباب، حاجة صاحبه تقول له يمه يمه اخوك البارحة ما مر عليك. اي يمه اخوك البارحة ما مر عليك، غاب عني الدار اخيك من نمس. حضريت ريوقه وهدومه واقول يرجع ابني قبل لا تطلع شمس. اي يمه من تشوفه قل لامك تقول حيل مختاضه على ابن الماء يحس. عافني ويدران اخاف من الظلام، وهاي سالفته اخذت منها درس. هيك علمني الصبح لمن يروح يبوسني براسه ويروح بلا يحس. وفس والقريوقه وهدوم العلي وعطر هدمه تارس المنزل ترس. يمه يمه اريدك تمشي وتدور علي، يمه اريدك تمشي وتدور علي، خاف بالمستشفى لو ذبوه حبس. لأن قلبي يبزني كان شي صار بي، وروح أحسها على ابني محموسة حمس. يمه يمه من يرجع لسالم قل لأخوك رايدين أمك تسوي لك عرس. ومن ردوا وقالوا لها صاحبه الكتلة، يقول شلتها ونب علي دارمي، يقول لأن من زغره هذا تو النمه وحكت لي دارني، يقول يا الحرس فك للباب خل نحكي وياه، عطر ابني بي موجود بهدومه نلقاه. فردت امه للمقبره تحاكي ابنها تقول له جايبك ويا الغرب يا ابن الوحيد، جايبك ويا الغرب يا ابن الوحيد، هاي هيمه والدرب كلش خطر. شنه ما حسبت بامك من تغيب، تظل وحيدة بسلف عاشوا بيه كفر. الما يقدر الضيف من يجبل عليه، من ثد واحد رضع ويا الشمر. وهسه حبني براسه وترجى السماح، وخلنا شبقك حيل واشتم العطر. الجنت لو شمه ترد عافية ذيك، من تشوفوا ليتها طب مبتشر. شنها رضعتك زفت لو در شريف، شنها رضحتك زفت لو در شريف، حتى تالي الوقت تعصيله امر. عاد ظل مرتاح بس عندي سؤال، عاد ظل مرتاح بس عندي سؤال، وحتى ما تعبك وياي انا اختصر. الصوج بيمن بالملح لو بالصديج كان يدفع بابنا ويدخل دشر. الصوج بيمن بالملح لو بالصديج كان يدفع بابنا ويدخل دشر. العباس عليكم بتشوف الرباب. اهو زادي عذر الخاين، اهو زادي عذر الخاين، اهو زادي عذر الخاين، اهو زادي عذر الخاين، ويحط بشاري زادي عذر الخاين، ويحط بشاري.